درسنا اليوم هو إظهار نافذة بحث. نبحث عن ملف معين ونستدرج مسار هذا الملف. فإذا البرمجة الجديدة لليوم أنه تم طباعة المسار. لنرى كيف يتم طباعة المسار. البرمجة تقول بحث، نختار ملف رقم 2. نلاحظ أن هذا السطر البرمجي هو الذي سجل أن المسار المختار، ملف المختار مساره هو هذا المكان. إذا عالجنا البرمجة سطر بسطر، متغير أول لإظهار النافذة والمتغير الثاني لأخذ القيمة، والمتغير الأول نعطيه أمر لفتح نافذة البحث، والمتغير الأول أيضا نعطيه أمر لكي يتم حفظ أو ليتم الذهاب إلى مسار معين. هذا هو المسار ديسكتوب. ثم الأمر يقول إظهار هذه النافذة، والإف الشرطية تقول إذا النافذة كانت تحدد ملف معين يرجى طباعة debug print طباعة هذا الملف المختار. لنلاحظ أننا نختار ملف معين ونعطيه أوكي. الآن البرمجة تذهب إلى مكان الطباعة. يوجد لدينا أرشيف قديم، فإذا الطباعة أصبحت خاصة بالملف رقم 4. انتهينا من درس اليوم. التحكمات متوالية على إظهار النافذة. أرجو أن تكون مفيدة لكم وأن تضيفوها إلى برامجكم في المستقبل. نلتقي غدا بإذن الله.